شنو وين مجمعين؟ شنو الحكي اللي قاعد ينقال؟ فنان خالد لحظة، البريجي. انا قاعد نايم؟ شنو حلم صدق؟ شنو انتم؟ شنو حلم صدق؟ شنو وجهة نظر؟ ما شو، لحظة، ايش السالفة؟ قومين خالد، القيام انتم خالد. علي، ايش السالفة؟ عفوا بس عفوا. لا، انت منو اللي مسوي المقابلة؟ منو مسوي اللقاء؟ انا مسوي المقابلة. مع حسين؟ مع حسين منصور. شنو؟ انا مسوي المقابلة. هذا مو حكي حسين، مو يوم ولا يومين انا ويا حسين. يمكن في خلاف. لا يبا، الحمد لله، الله لا يجيب الخلاف ولا يجيب شو اسمه. انزين. ما هو خالف. ذكر انه ما في خلاف، بس هو رايه فيك كذي، تحترمه ولا ما تحترمه؟ okay، انا هم احترم وجهه نظره، بس هذا الكلام غير موجود. بالعكس، يعني حسين منصور انا ما اعتقدت انه يعني هالشيء هذا موجود. ما يعني الكلام اللي قاعد يقوله، شيل اسم خالد، حط اسم الشخص اللي قاعد يتكلم عنه. يعني مو انا، sorry، مو انا، يعني قاعد يتكلم عن واحد ثاني. هو قاعد يقول خالد البريتشي. اي، شيل خالد البريتشي. شيل شنو؟ حط اسم هو الشخص. قاعد يقول لك يا لا. خالد، انت قمت يعني محمد. انغريت، كل الكلام اللي قلناه باللقاء هو يا جماعة، شنو قال. سالفة الغرور هذه؟ كان زين، يعني على شنو بنغر انا؟ على الصلعه؟ على الضرس الطايح؟ شنو؟ لا، ان ها. انت يعني خلاص وصلت نجوميه وانشهار. لا، شوف، هي شوف محمد، هي مو سالفة ان انا انغريت ووصلت الى نجوميه وصرت نجم وصرت. لا، هي المسالة يا سيدي، هي المسالة ان الواحد يترقى، ان الواحد من فترة لفترة يوصل، تكون له هيبته، تكون له يعني يكون له مستواه، بس مو معناته اني انا انغر على الناس او اني انا اشوف نفسي على ربعي اللي وقفوا معاي او لا، هذه بعيدة. شنو لكن سالفة انه هو ذكر ان انت تغيرت عليه نفسه؟ هذا ما ادري، انا اول مرة اسمعها الشغلة هذه. اتمنى وغير توجه موجودة. له كلمة. شو اوجه له؟ الفنان حسين توجه له رد. مشكور، لا، ادق له تليفون بعد شوي، شنو على شنو هو ماخذ اتمنى على انه يكون خاطره مني. الموضوع يعني قدام الكاميرا لا. كذي. لا، ما في اي شيء. لا، انت لا يعني لا تزيد يعني على قولتهم لا تزيد الطين بله، ما في اي شيء بيني وبين حسين منصور او اي شخص موجود في الوسط الفني، ما في عندي اي خلاف انا بيني وبين اي شخص موجود. خالد، عموما احنا اشكرك واشكر شنو احنا الفنان. اشكرك؟ يعني احنا نشكرك، احنا نشكرك. خلصنا احنا؟ إيه، لا، احنا نشكرك على هالاجابه هذه، على اجابه السؤال. okay. ونقول الفنان حسين منصور ان اتمنى طبعا ان خالد يسمع الكلام اللي انت قلته له والنصايح هذه. والله شوف، يعني حسين المنصور وغير أنا كذي، انا بس عفوا، احنا الحين مجهزين لك فقره رابعه والله يستر منها يا خالد. اوه، بعد. ماشي، هذه محضرها رابعه، ثالثة. مخرجنا. ثالثة. ثالثة رابعه، مو مهم، انت دقيق؟ مهم، لا. في شيء؟ طحين. الله يوفقك ان شاء الله. نشوف. شنو دقيق؟ خالد، انا اباك تسامحني، ترى المخرج والمذيع هم اللي قالوا لي قول كذي، اما انت انسان صراحة ما في مثلك، وانسان طيب وقمة في الاحترام، وانسان مواظب بالدراسة، وانا كثير احترمك واعزك واحترمك، واقول لك اسف. ابو وليد، اسمح لنا، بس المخرج والمذيع بغوا منا شيء. يعطيك العافية، احلى فنان شفته بحياتي. يعطيك العافية يا ابو وليد، يعطيك العافية، وسامحني على الكلام هذا، ترى ها كله من المخرج والمعد وحتى المصور، حتى المصور شيشني عليك، حتى المايك بعد، ما بقى احد ما شيشني عليك، وانت والله فنان ما أعرفهم. حبيب الكل. والله. ابو وليد، كيف حالك؟ ترى هذه كان بس مقلب سويناه وياك. يعطيك العافية ابو وليد، والجماعة هني شيشونا عليك، الربع كلهم، الدفعة والاستاذ المخرج والكاست هني، لكن انت فنان ورده وملتزم، والكل يتشرف انه يتعامل وياك، وانا صراحة فخور ان خالد بريتشي دفعتي. يعطيك العافية ابو وليد. ابو وليد، لا تزعل حبيبي، المخرج والمعد يبون كذي، انت انسان عزيز ونحبك ونودك وفنان لقاعدة جماهيرية، مو مثل ما انا قلت تلجا للمادة، وشخص عزيز ونشوفك دائما بالمعهد، لا تزعل، طلبات المخرج كذي. خالد سامحني، بس المذيع والمخرج كانوا يبوني اقول هالحكي، وانا الحكي كلش مو من قلبي، بس هذا اللي كان لازم اسويه. خالد، الحين في شغله رابعه. شنو؟ لحظة. دقيقة، لحظة. قبل اي شيء خلينا نتابع، بس ركز بهالشغلة لانها جدا جدا مهمة. يلا محمد. السلام عليكم. قاعد اقول انا شو مبسوط. شلونك؟ شو الاخبار؟ قاعد اقول انا مبين من عيونك ومن شو هالدقات هذه؟ تفضل حياك. يا سلام. شلونك؟ عاد من زمان مو شايف. خله يوقف زين، مو سوى فينا دقه. شنو هذا؟ عاد صدق من زمان مو شايفك. اي والله شو من زمان. انا قلت لهم خالد مستحيل صدق، خالد مستحيل، يعني خالد يعرفني انا شو. قاعد اقول انا. وانا اعرف خالد. أنا قاعد خالد انسان ملتزم، انسان عصامي، انسان يعني فنان بمعنى الكلمه. اشكرك يا إي والله. استاذ حسين، ونشكر خالد. خلنا اتحكى، اشكر ما اشكر، لحظه، انا قاعد اطالع يعني حتى الشباب اللي قبل شوي هذول عصامتي. قاعد اقول لهم والله يعرفني، والله يعرفني من شكلي من غير كذي حسين منصور عنده عيونه وهني ناحية خشمه يبين قاعد يسوي دقه، فقاعد طالع قاعد اقول لكم طالع عيونه نشوف خشمه. يعني عموما خالد، انت كنت ضيف عزيز في برنامج حيلهم بينهم. مو وجهه نظر. كلش نهائي، يعطيكم العافيه. والله العظيم تعال على الصوبه، شوف، تعال تعال، شنو انت شنو مسوي دقه بالعالم؟